Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. رح نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما إلكم غير تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة إضافية. منذكركم إنه مكاتب Best Seller بتفتح كل يوم من 7:30 الصبح لل7:30 المساء حتى يوم الأحد. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو أي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت التياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture. بسعر $30 بس بيوصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية، وهو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما إلكم إلا تتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55، وبيوصل بسعر $30 بلا أي كلفة إضافية. أغلبية سياراتنا فيها sensor، بس مش كلهم فيهم video cam. بندفع آلاف الدولارات ليكون عنا هال option بالسيارة. هلأ متوفرة بس ب$99. Camera car هي مراية rétroviseur مزودة بكاميرا بتنحط على rétro السيارة. بيجي فيها كمان شاشة full HD بتصور 170 درجة، حتى فيها تصور بالليل. وال option الأهم إنه فيها reading ليحفظ الصورة، يعني لما نركب drive بنشوف شو في قدامنا، وعلى ال arrière بنشوف شو في ورانا. ال memory اللي فيها بتساع 32 جيجا بايت، والشاشة كبرى 4.3 انش. مش بس هيك، فيها كمان sensor و parking control بيساعدونا على صف السيارة بسهولة. هلأ متوفرة بس ب$99، والعرض هلأ مع كل شراء camera car بيطلع لكم ال Bear Dream هدية مجانية. اتصلوا على مكاتب Best Seller على الرقم 01 44 55 55 واحصلوا على هال camera car ب$99، free delivery وين ما كنتوا بلبنان. Shoe organizer شبه خزانة بتنظم وبترتب الأحذية. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا تقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساعد 12 جوز أحذية مقسمة لعلب وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا عملية الاختيار تبع ال shoes بلا ما نتلبك بفتح العلب المسكرة يلي بتكون مجمعة بالخزانة. بسعر $26 بتحصلوا على shoe organizer قياسها مناسب كتير، 60 ب 55 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها مناسب ومرتب. ب$26 فيكن تحصلوا على shoe organizer هالشبه الخزانة يلي كتير مرتبة، ومثل ما قلت لكم وزنها خفيف ومناسب. العرض هلأ مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55، وب$26 بتوصل لعندكم بلا كلفة دليفري. كلنا بيزعجنا منظر اللحم الميت إن كان شباب أو بنات، وحتى بيزعجنا بالملمس. هيدي وظيفة كالوس ريموفر، هي آلة بتشتغل على إزالة اللحم الميت أو ال dead skin. فينا نحطها على الكهرباء أو فينا نستعملها بطاريات. كمان طريقة استعمالها كتير هين، مجرد ما ندورها منقطعها مطرح ما عنا لحم ميت، وهي كفيلة إنها تشيلهم بلا أي وجع وما بتترك أثر وراها. بيجي معها راس إضافي للبشرة الحساسة. Callus سيرفيس ريموفر هي أسرع طريقة لإزالة اللحم الميت من جميع أنحاء الجسم، وسعرها بس $30. اتصلوا فينا على best seller على الرقم 01 44 55 55، وأكيد بتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان بس ب$30 free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على رقم best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.